السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد على قناة إلكتروموسيس. اليوم إن شاء الله سنقوم بشرح كيفية ضبط درجة العسر ودرجة الملمع في غسالة الصحون LG. لا تنسوا الاشتراك في القناة ودعمونا بالضغط على زر لايك، ولا تنسوا الانضمام إلى صفحتنا على الفيسبوك، ستجدون رابط الصفحة أسفل هذا الفيديو. هناك ملحوظة سريعة، هو أننا كلما قمنا بضبط درجة العسر أو الملمع على درجة مرتفعة جدا فإن استهلاك الملح أو استهلاك الملمع يزداد للحفاظ على الغسالة، لأننا إذا كان لدينا ماء المنزل متسخ وأردنا أن نقوم بضبط الغسالة على درجة منخفضة فهذا يؤثر على الغسالة، فلهذا يجب علينا قياس درجة العسر لدينا في المنزل وضبط الغسالة على تلك النتيجة. البعض يقوم بقياس درجة العسر لديه في المنزل ويكون لديه الماء متسخ جدا، ويقوم بضبط الغسالة على درجة مرتفعة، ثم تبدأ الغسالة باستهلاك الملح بكثرة. بعد ذلك يقوم بضبطها على درجة منخفضة للحفاظ على استهلاك الملح، وهذا خطأ. يجب عليك ضبط درجة العسر في الغسالة على درجة العسر لديك في المنزل كما مكتوب في كتاب الاستعمال. لنرى كيف ذلك في الفيديو القادم. أولا، قبل الشرح يجب علينا قياس درجة العسر لدينا في المنزل. لمعرفة كيف تقوم بذلك يجب عليك مشاهدة الفيديو لكيفية قياس درجة العسر في المنزل. سأضع لكم الرابط في الوصف أسفل هذا الفيديو، وسيظهر هنا في الأعلى على هذا الفيديو هنا. مرحبا مرة أخرى. لضبط درجة العسر لدينا في الغسالة نقوم بإطفاء الغسالة بهذه الطريقة، ثم نضغط على زر التشغيل وزر نصف الحمولة. زر التشغيل ونصف الحمولة بهذه الطريقة حتى يظهر لنا حرف آش، ثم نقوم بضبطها بالضغط على زر تأخير التشغيل كما نرى هنا 4. أنا سأقوم بضبطها على 4، أنت قم بضبطها على درجة العسر لديك في المنزل، ثم نتأكد من أنها مضبوطة على 4 بهذه الطريقة. كما نلاحظ لا زالت مضبوطة على 4. الآن سوف نقوم بضبط درجة الملمع. نقوم بالضغط على زر التشغيل والإيقاف وزر ملتيجات بهذه الطريقة حتى يظهر لنا هذا الرمز، رمز L، ثم نقوم بضبط درجة الملمع لدينا في الغسالة بهذه الطريقة بالضغط على زر تأخير التشغيل. نختار الرقم المناسب بهذه الطريقة، ثم نحفظ الخيار بالضغط على زر البدء والإيقاف. نتأكد من أنها مضبوطة، كما نرى لا زالت مضبوطة على 3. أرجو أن تكونوا استفدتم من هذا الفيديو. لا تنسوا الاشتراك في القناة ودعمونا بالضغط على زر لايك، ولا تنسوا الانضمام إلى صفحتنا على الفيسبوك، ستجدون رابط الصفحة أسفل هذا الفيديو. إلى اللقاء فيديو آخر إن شاء الله.